لفيت مصر كلها على عارف 24 سنه بتاعت الست بس تعلم اللي معايا دول بس والمانو اللي عامل لي حلو اللي عامل لي اللي هو استنى دي بس ده جاب في المانو هنا يا بيوم الفاين يوم ال فاينل ده انا واخد اجازه من الجورنال فاخدتها معايا انتوا اجازه بجد بطل الو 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 ايه اول جمله بس ممكن اظبطها لو هقول لك احسن ماشي انا فوق ولا كده بقول لك ايه